السفير ديال الاتحاد الاوروبي جا الجزائر، ماشي الجزائر مشات عنده، جا الجزائر واوروبا تخضع للجزائر. يعني كما سمعتوا قال ان الجزائر قوة اقليمية، قوة اقليمية. شوف كتعايروا الجزائر، كتقولوا عسكر وما نعرف شنو، الجزائر ما كتسواش. وشنو دارت الجزائر؟ شنو اللي خلى الجزائر تهبط عن، يعني تهبط عندها الاتحاد الاوروبي، والسفير ديالها كيقول لك حنا بغينا نصيبوا العلاقات مع الجزائر، وحنا العلاقة ديالنا مزيانه وهي قوة اقليمية. هذا السفير ديال الاتحاد الاوروبي، هذه الدولة المعزوله، هذه الدولة ديال الطوابير، هذه الدولة اللي ما كتسوى والو، هذه الدولة اللي مسكينه مفروعه، اللي كتاكل الشعب ديالها في البترول وكذا وعندها الغاز، هذه اللي كيسوقها واحد مكلخ وهبيل.